لك ابو سكينة، هذا بيتهم، قتلوني قتل، شروني على الحبل. لك قتلوك وانا موجود، شروك على الحبل تفاني له. لك انا ابو سكينة، لك اليوم اسرح بيهم سبع اليوم، وينهم؟ هسه غير اقعد البطة، لك عين ابو سكينة، هذا بيتهم، دق الباب. ولك يا باب لا دقه، وك جايين خطابه احنا، ولك اليوم اموتهم تموت، اليوم اكسر الجام مالتهم كلها بالعصو، لك وينكم شلايتيه؟ لك هذا يا هذا، لك كرعان، مو قبل ربع ساعة شويناك وجعصناك. بعد بالفرن خليناك وبالماشة طلعناك، حبسناك، قليناك، ثرمناك. بعد ابو سكينة، هذول اللي بسطوني. لك هي قمامة، لك مو قلت لك ما اسمع حسك انا بعد. لك جايب لي هذا الشفية شنو تقول حامل ب6 اشهر. لك هي قمامة، لك انا حامل. ابو سكينة يا معود، مو انا اللي قلت لك، هم اللي قالوا لك. لك هاي شايل بيدك ماسحة، مو تعرف وين اخليها. لك هاي صارت منطقة اعراب. لك كان طارق زلزلة اكبر واحد بهذله. الله. لك طارق زلزلة شنو؟ لك جاي تدمر علي. ابو سكينة، ابو سكينة، اضربهم هم، ليش تضرب ذالي؟ وجنى على نفسه جناية، واليوم راح ننعل والدي. يلا اخويا رز المستوجع. اخ يمه، اخ ذولا قلبوا علي جراندايزر يا الله. لك يا ابو سكينة بعد بيتي، موتهم تموت. وهاي بعد الزقطة الزينة. والبعد امه وابوه. اخ يا يمه، خاب يمكن حوليت. لك قمامة، لك شفت سويت بيهم؟ لك يا ابو سكينة بعد بيتي، قتلتهم بوجهك. لك وينهم اليوم؟ اكسر بابهم بالجام اليوم. بالجام شنو؟ يلا يلا يلا، داير كمل، تمام كمل، يلا. وجنى على نفسه جنايتين، واليوم راح ننعل والدي. غير تكمل، يلا يا اخوي الرجل المزدوجي. إعادتك لا. لك يا ابو سكينة بعد بيتي، موتهم تموت. اي take اخير، لك انا، لك يا ابو سكينة بعد بيتي. okay. موتهم تموت. يلا. لك كان طارق زلزلة أكبر واحد بهذله. الله. إعادة آخر take. 3 2 1، قدموا شوية، قدموا.